بيها مجال سؤال؟ نعم، تفضل. اختك ويا كم واحد مكبر؟ اقدر اقول لك كم واحد. هذا واحد، وهاي اثنين، وهاي ثلاثه. لحظه لحظه اخوي، يا خفيه والله، مقلب اخويا، والله مقلب اخويا، مقلب مقلب والله، مقلب والله. السؤال هذا. مقلب اخويا، مقلب اخويا. طبعا نعتذر من اخونا حسين، حذرت قبل. وهسه ويانا ذو الفقار وراح نساله سؤال مجددا. اخوي الغالي، اختك ويا كم واحد مكبله؟ شنو السؤال؟ بس لحظه، سؤال هو. اسال. سؤال، ايش بيك؟ عادي كنت. اعراض عالم. العالم كله اخواتك. عيب، كعدل، عندك خوات انت؟ اخوي، العالم عيب. عالم، ما عندي خوات. عيب. عندي خوات. عندي خواتي، احترم نفسك. اخوي، بس لحظه. احترم بس نفسك. لحظه لحظه. احترم نفسك دا أقول لحظه لك. ثواني. احترم نفسك دا أقول لك. لحظة، لحظة. احترم نفسك. مقلب شنو؟ مقلب. شو الشغال؟ مقلب والله والله. احترم نفسك، شو الشغال؟ مقلب مقلب مقلب، اعذرني قلبي ذو الفقار، انا اسف. عيب، عرض عالم. لا حبيبي، اعذرني قلبي، اعذرني قلبي حبيبي. اعطيني بوس حياتي، ننشر حياتي، ننشر لا. انشر يا ورجعنا وياكم من جديد، ويانا اخونا ماهر. صالح. حبيبي، راح اسالك كم سؤال. السؤال الاول هو، حبيبي، اختك ويا كم واحد مكبله؟ شنو؟ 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 اختك ويا كم واحد مكبله؟ انت ما تستحي على هذا السؤال؟ بس اختك ويا كم واحد مكبله حبيبي؟ شنو هذا السؤال حبيبي؟ بس لحظه لحظه، بس شنو السؤال؟ ادري، مو بس قصة، لحظة. لا لا، هي بس قصة لحظة. احترام. لحظه بس. شنو؟ انا حبيبي، ممنون منك انا، اشكرك حبيبي، انشر حبيبي. عيوني، انشر، بس احنا نحب انه ننشر له انه فقره حلوة وبرنامج حلو، واتمنى يعني لما تيجي هيك صدفة واحدة كذا يتعصب. صحيح، احنا معذرة شباب. لا، رجعنا وياكم مجددا، ويانا اخونا محمد حبيبي. حبيبي، راح اسالك سؤال. جواب حبيبي. اختك ويا كم واحد مكبله؟ شنو؟ اختك اي. ويا كم واحد مكبله؟ لا لحظة لحظة اخوي، لحظة بس. تعرفه؟ اخوي، لحظة بس، مقلب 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 مقلب. مقلب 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 اخوي، مقلب والله، مقلب اخوي. اعذرني قلبي، اعذرني حياتي، اعطيني بوسه بس بعد لا تعيد. ننشر لا، على كيف اخوي؟ ننشر حبيبي، تسلم قلبي، اشكرك. هلا بيك صديقي، شو اخبارك؟ بيها مجال سؤال قلبي؟ اي جواب. شو تباوع؟ بس سؤال يعني. اي جواب، يلا احكي، مو عندي شغل. اختك ايش بيه؟ ويا كم واحد مكبله؟ ما تستحي بابا؟ بس لحظه لحظه. ما تستحي؟ سؤال هو سؤال، جاوب. انت ما تستحي؟ بس انت ما شنو تعرف بيها؟ السؤال هذا؟ ما تعرف بيها اخوي؟ ما تعرف بيها اخوي؟ ما تعرف بيها اخوي؟ شنو؟ بس لحظه لحظه. ما تستحي. بس لحظه اخوي، بس. اجيب. بس لحظه اخوي، لحظه اخوي، لحظه لحظه لحظه، مقلب اخوي. شيل. اعذرني قلبي، اعذرني حياتي، حبيبي الغالي، تسلم. اختك. يا ستار، ايش بيه؟ يا ستار، ايش بيه؟ ايش بيه؟ ايش بيه؟ يا ستار، ايش بيه؟ والله الصراحة انا ما عندي خوات، يعني انا ما عندك خوات؟ ما. شيلوا كاميراتكم وروحوا من حبيبي. حبيبي، سؤال اريد اساله. جواب عيني. اختك نعم. ويا كم واحد مكبله؟ شنو السؤال هذا؟ السؤال هو، بس لحظه. ولا واحد، وانت شنو تسالني بهذا السؤال؟ بس سؤال يعني، جاوبني. وانت شنو تسالني هذا السؤال؟ انت ما تعرف ويا كم واحد؟ ما مكبله اصلا، لا اصلا، لا اصلا. ايش مدري؟ شلع. بس لحظه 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 لحظه، بس لحظه اخوي. اسال، يلا كمل. لا لا لحظه، بس جاوبني، اختك ويا كم واحد؟ ما مكبله. لحظه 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 لحظه، مقلب مقلب والله، مقلب والله، مقلب حياتي، مقلب مقلب. اعذرنا قلبي، اعذرني قلبي، مقلب حياتي، اعذرني قلبي. اعطيني بوسه، بيع يا من بيع. حبيبي حبيبي الغالي. سجاد سجاد حبيبي، راح اسالك سؤال بسيط وسهل. جواب حبيب قلبي. اختك ويا كم واحد مكبله؟ والله يا هواي. كم واحد يعني؟ خير من الله، يعني البنات من يتلقن، خير من الله حبيبي، الصراحة حلوة. مجددا رجعنا ويا اخونا حبيبي، الاسم بالخير؟ مهيمن حبيبي. اخويا، بس سؤال. جواب. اختك ويا كم واحد مكبله؟ شلون؟ اختك ويا كم واحد مكبله؟ انت مين تعرف اختي؟ بس سؤال يعني اخوي. انت مين تعرف؟ بس لحظه، سؤال هو. تعرف انت مين تعرف؟ سؤال بس قلبي، لحظه، لا بس لحظه. انت مين تعرف؟ لحظه، تتفاهم. تتفاهم يا ابو مغلب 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 والله مغلب مغلب ترى عمي مغلب حبيبي، اعذرني قلبي، اعذرني حبيبي. ننشر الان حبيبي، ممنون منك. جديد ويانا اخويا حمودي. حبيبي. حمودي، راح نسالك سؤال. عيد دلل. شو اسم امك؟ ايش عليك انت؟ شو اسم امك؟ دا اسالك سؤال. ايش عليك انت؟ شنو هالسؤال هذا؟ بس اسم امك. ايش عليك انت اخوي؟ انت ايش عليك؟ امك شو اسمها اخوي؟ حبيبي، انت ايش عليك؟ اسم اريد أمك. منين اتزوج. تعرف؟ ابوك عايش؟ شنو تضرب أمك؟ اخوي بس لحظه لحظه لحظه، تفاهم شنو اخوي. تضرب؟ لا، ما اتفاهم ما اتفاهم. لحظه اخوي، لحظه. مغلب مغلب. مغلب حبيبي، اعذرني حبيبي. لا قلبي، لا عادي. ننشر حبيبي؟ حبيبي الغالي، ممنون منك. ممنونين. حبيبي، هلا بيك، تسلم.